من بعد الفيديو اللي فات اللي شرحت فيه les pointeurs مزيان في ال C، الفيديو ديال اليوم غادي ندوز l'arithmétique ديالهم. الدرس اللي غادي خصك ضروري مور ما كتفهم les pointeurs، حيت بلا به les pointeurs راهم ما صالحين لوالو. هاد الفيديو غادي نشرح l'incrémentation و décrémentation، وغادي نشرح l'addition و soustraction، وفي الاخر ديال الفيديو غادي ندوز لواحد التمرين اللي غادي يزيد يفهمك اكثر. So حاول تكمل الفيديو حتى الاخر باش تفهم مزيان، ولا كانت شي حاجة باقي ما مفهوماش خليها لي في les commentaires، راني كنقراهم كاملين. Okay، so نشرح دابا l'incrémentation و décrémentation. هاد المثال هنا صاوبت واحد الطابلو فيه خمسة les éléments من 10 حتى 50، وصاوبت واحد ال pointeur كي pointer على هاد ال array. فاش شي pointeur كي pointer على شي tableau، كي pointer نيشان على اول case فيه. Donc هاد ال pointeur ديالنا الاول غادي يكون pointé على هاد la case الاولى اللي مستوكي la valeur 10. L'incrémentation décrémentation هي بكل بساطة تتقول ليه دير la case الجاية ولا رجع من la case اللي موراها. مثلا فاش غنديرو مثلا pointeur plus plus، شنو غادي يدير؟ غادي يكون هو في la case الاولى، غادي يزيد وغادي يمشي la case الجاية. Pointeur نيشان كيعرف فين جات la case الجايه، ما كتقول ليه لا فين جات لا والو، هو كيفهمها نيشان، كيعرف ال array ديالك، كيعرف ال type ديالو، كيعرف كلشي عليه، donc كيعرف la case الجاية فين غادي تكون. Décrémentation كتقول ليه غير العكس، كتكون في واحد la case كتقول ليه رجع للور. مثلا هنا فاش غادي يكون في هاد la case غنقول ليه pointeur moins moins، شنو غادي يدير؟ غادي يرجع la case اللي قبل اللي هي la case الاولى، هنايا غادي يرجع ل10. Donc بكل بساطة هذه هي l'incrémentation décrémentation، غادي تقول ليه زيد لقدام ولا رجع للور. مثلا في هذا المثال هنايا اللي صاوبت هاد ال programme الاول، نقول له pointeur plus plus، تيكون pointé على la case الاولى، نقول له pointeur plus plus، غادي يمشي la case الثانية. من بعد نقول له عاوتاني pointeur plus plus، غادي يكون في la case الثانيه، غادي يزيد la case الثالثه. ملي غنقول ليه pointeur moins moins، غادي يرجع باللور، هو عارف فين خصو يرجع، غادي يرجع يدير la case الثانية في هاد الحال. هكا ملي غادي رانيو ال programme غادي يخرج لنا داكشي بصح. Pointeur plus plus الاولى رجعت 20، pointeur plus plus الثانية غادي تدينا ل 30، و pointeur moins moins غادي تكون في 30، donc غادي ترجع ل 20. So بعد ما فهمتي ال concept ديال l'incrémentation décrémentation، دابا غادي نشرح لك l'addition soustraction بنفس الطريقه، حيت l'incrémentation décrémentation راه بحال l'addition و soustraction. الفرق الوحيد اللي كاين هو ان في l'addition soustraction ديال les pointeurs هو انك كتقول له شحال غيزيد بالضبط، شحال من case. بلاص ما غيزيد ب case وحده تقد تزيدو بزاف. مثلا هنايا درنا le pointeur زائد égal 3، معناتها زعما ان ال pointeur غادي يزيد ب 3 cases لقدام. غادي يكون في الاول تي pointer هنايا، غادي تزيدو ب 3 cases، غادي يزيد la case الاولى، la case الثانيه، من بعد غادي يوصل la case الثالثه. باش غنديرو له هاد pointeur plus 3 غادي يعطينا هاد 40. ال soustraction غادي تكون العكس، قلنا له هنا مثلا pointeur moins égal 1، بحال قلنا له pointeur نقص بواحد، donc غادي يهبط هنايا بواحد وغادي يمشي لهنايا. ملي غادي رانيو هاد ال programme غادي يوصل لنفس الحاجه، غادي تلقى هنايا pointeur plus 3 غادي تلقى مشات من هنايا زادت ب 3 cases وصلت ل 40، و pointeur moins 1 كانت في 40 وغادي تنقص غير ب case وحده. درنا pointeur moins 2 غادي تكون مثلا هنا 3، غادي تعاود ترجع لهنايا. So هاد l'addition soustraction بحال l'incrémentation décrémentation، غير بلاصة ما يزيد ب case وحده كتقول لي شحال من case خصو يزيد ولا شحال من case خصو ينقص. واحد القضية قبل ما ندوز للتمرين الاخر تفكرتها، هي انه كاين واحد المغالطات في les pointeurs، كاين واحد les trucs اللي خصك تفهمهم مزيان. مثلا هنا نجمه pointeur plus 3 مع نجمه بين قوسين pointeur عاد plus 3، شنو الفرق بيناتهم؟ واحد ال plan هو ان نجمه pointeur plus 3 بين قوسين شنو كتعني؟ كتقول pointeur زيد ب3 عاد ديك الساعة عطيني la valeur. Donc pointeur كيكون في الاول هنايا غادي يزيد ب3، غادي يمشي ل 40، هذيك الساعة تعطينا la valeur. العكس تاع نجمه pointeur عاد plus 3، كتقول ليه عطيني la valeur ديال pointeur، ديك الساعة زيد عليها 3. Pointeur في الاول غادي يكون باقي pointé ل 10، اذا غادي يعطيني la valeur ديال pointeur اللي هي هنايا 10، عاد ديك الساعة يزيد عليها 3 غادي تولي عندنا 13. القضية الثانية هي نجمه plus plus pointeur مع نجمه pointeur plus plus. نجمه pointeur plus plus شنو هي؟ كتقول ليه عطينا la valeur ديال pointeur، ديك الساعة incrémenter. Donc هنا ملي غادي يكون pointé في الاول غادي يعطيك la valeur ديال pointeur اللي pointé عليها اللي هي 10، ديك الساعة غادي يمشي incrémenter ال pointeur، غادي يكون هنا عطانا 10، ديك الساعة غادي يمشي يحطو هنا، يمشي pointer على 20، اذا هنا غادي تخرج لنا 10، ما تخرجناش 20. العكس تاع plus plus تاع ال pointeur شنو غادي يطرا؟ كتقول لي incrémenter ال pointeur، سير la case اللي موراها، هاديك الساعة عطينا la valeur اللي لقيتي تما. Donc هنايا ال plan اللي غادي يكون هو انك فين درتي هاد plus plus، واش قبل من ال pointeur ولا من بعد ال pointeur؟ درتيها من بعد ال pointeur كتقول لي عطيني la valeur عاد incrémenter ال pointeur، درتيها من قبل ال pointeur كتقول لي incrémenter عاد ديك الساعة عطيني la valeur. ملي غادي رانيو ال programme تخرج لنا كلشي كما قلنا. دابا وصلنا l'exercice اللي غادي يفهمك مزيان ولا غادي tester به راسك واش فهمتي ولا ما فهمتيش. الا كنتي ما فهمتي شي حاجة هاد l'exercice غادي يزيد ياكدها، حيت غادي نحلو هنايا باش غادي نعطيها لك تزيد تحلو راسك. المهم l'exercice كيفاش غادي يكون؟ صوبنا array كيما les exemples اللي قبل، صوبنا pointeur كي pointe على ال array الاول، غادي يكون شي pointe على اول case. كيما قلت، كل مرة غادي نديرو واحد l'équation arithmétique ديال les pointeurs، من بعد غادي نعاودو نرجعو ال pointeur ي pointer على اول case، باش نبقاو ديما نعاودو من الاول وما نبقاوش نخليوه في واحد البلاصه، عاد ديك الساعة نعاودو نخدمو به. دابا غادي نبداو باول مثال اللي هو نجمع plus plus pointeur، شحال هادي تكون كتساوي؟ donc حنا هنا كيما قلنا pointeur كي pointer هنايا، وغادي نديرو نجمع plus plus عاد pointeur. هادشي كيعني بما انه غادي نزيدو ال pointeur، عاد ديك الساعة غادي نكتبو la valeur اللي. اذا هادي غادي تعطينا 77. غادي نعاودو نرجعو لل pointeur ديالنا فين كان، نعاودو نشرحو داكشي اللي مورا. واخا، نجمع pointeur plus 3، قلنا pointeur plus 3 زعما pointeur غادي نطلعوه ب 3، حيت هنا كاينين الاقواس، donc pointeur غادي يزيد بلاصة، عاد ديك الساعة غادي يعطينا la valeur ديالو. اذا pointeur هنايا غادي نزيدو بلاصه، غادي يزيد la case الاولى، الثانية والثالثه، هنا غادي يوصل، غادي يعطينا la valeur ديالو. اذا هنا غادي تكون 56. المثال الثالث، هنا عندنا نجمة pointeur plus plus، العكس ديال هنايا، plus plus كاينه من بعد ال pointeur. donc شنو غادي يدير؟ غادي يعطينا la valeur ديال ال pointeur كما قلنا، عاد ديك الساعة غادي incrémenter، غادي يعطينا la valeur، عاد ديك الساعة غادي يدير. اذا شنو غادي يكون؟ غادي يعطينا 42، عاد ديك الساعة غادي incrémenter. من موراها عندنا هاد l'équation arithmétique اللي طويلة شويه، ولكن غادي نشرحوها، غادي نبسطوها كيفاش داير. واخا، شنو قلنا؟ عندنا la valeur بعدا، غادي نشوفو داكشي اللي كاين بين الاقواس هو الاول. نمشيو للاقواس. دا pointeur ما عندنا ما نحسبو فيه. هنا عندنا واحد الاقواس، عندنا pointeur plus 1، هاد la valeur ديال pointeur plus 1. فين جات pointeur plus 1؟ قلنا في الاول يكون في الصفر، ياك؟ ديما ترجع للصفر. pointeur plus 1 زعما زيدنا ب case، اذا 77. pointeur plus 1 غادي تعطينا la valeur 77. donc هنايا عندنا هادي la valeur 77. من مورا كاين ناقص ال array 4. ال array 4 زعما la case الخامسة في ال array ديالنا اللي هي 73. اذا هادي كتعني 77 ناقص 73. واخا، 77 ناقص 73 كتعني 4. صافي، اذا هادي ولات 4، غادي تولي بحال هكا l'équation: نجمة pointeur زائد 4. خليها كيما كانت. دابا بقات لنا pointeur زائد 4، عاد نديرو نجمة. اذا عطانا la valeur ديال pointeur زائد على 4. pointeur في الاول راه باقي كيما هو، ما بدلناش. اذا ندير شو؟ عطينا pointeur زائد 4، غادي تمشي la case الاولى، la case الثانيه، la case الثالثة و la case الرابعه. اذا في هذا المجموع كامل اللي هو يا pointeur زائد 4 غادي يعطينا 73. واخا، غادي خسرتوها كيما كانت باش ما نبدلش ال programme. دابا بقى لنا واحد جوج ديال les exemples وغادي نساليو التمرين ديالنا. عندنا pointeur تيساوي l'adresse ديال ال array 4، ماشي تيساوي، جوج ديال تساوي هنايا. واخا ما كتبانش، ولكن جوج ديال تساوي. جوج ديال تساوي كتعني واش true ولا false، واش زعما بصح تيساوي ولا ما تيساويش، ماشي affecter ليه. هادي كتقول له واش les adresses ديال pointeur مع l'adresse ديال la case الخامسة متساويين. في هاد الحالة pointeur ديالنا باقي في الاول، la case ديال هاد la case الاولى اللي م pointé عليها اللي هي pointeur مع l'adresse ديال هاد la case الرابعه، واش متساويين؟ ما غاديش يكونوا متساويين bien sûr. donc هنايا غادي تعطينا false. غادي تعطينا في C كتكون false هي صفر و true هي واحد، اذا هادي تكون تخرج لنا صفر. وال exemple الاخر، طلبت واحد pointeur اخر سميتو pointeur deux، عطيتو l'adresse ديال la case الرابعة وقلت ليه نجمه pointeur مضروبة نجمه pointeur ديال الثاني. معنى الكلمة ان pointeur مضروب pointeur اخر. هاد l'expression بمعنى اخر غادي تكون بحال هكا: هاد ال pointeur ديالنا يكون تيساوي pointeur ديالنا اللي عندنا من قبل مضروب la valeur ديال pointeur الثاني. زعما هاد la valeur اللي م pointé عليها في الاول غادي يكون في الاول هي 42 مضروبة في la case pointeur الثاني اللي هي la case الرابعة اللي هي 56. 42 56 ما شحال تخرج الصراحه، كاين ن calculer وها. 42 56 تعطينا 2352. اذا نكتبو هنا 2352. رجعو ال programme كي كان، 2352. هكا غادي نكونو سالينا ال programme ديالنا ولا l'exercice ديالنا. نعقلو على هادشي، نديرو run باش نشوفو واش داكشي جبناه صح ولا لا. الاول 77 كيما خرجت لينا، الثانية 56 بصح، الثالثة 42، الرابعة 73 بصح، ديك l'équation كيما خرجت. وهنا يخرج لنا صفر زعما false، اما الاخرى كيما حسبنا 2352. هكا غادي نكونو سالينا الفيديو، سالينا كلشي. ثم عندي ما نقولك دابا من غير تهلا ونشوفك في الفيديو الجاي.